رقدة في السطح مقابل النجوم علامة. انت برا فين لحقتيني؟ كيف برا لحقتك؟ انت لحقتني برا، انت جيت عندي مشي انا جيت عندك. ما نعطيك حتى حاجة، روي بعديني كي تشوفي في هذه الصبعة ناموس هذا وين قتلتها؟ هذيك اختي اللي قتلتها مسكينه ليا وعلى ما تحشمش. هذيك اختك؟ اعطيني شوية دم كلي ما صرا والو. صح قدي شوية وراي بعديني ياك. صاي بزاف. حلو صح، نرقد هنا حداك ما كاش اللي يدور بيك. رقدي رقدي وما تقبعش. صح. شوفي النجوم شوفي. هادي ذاك ناموس ماشي نجوم. نضرب شي نقع عكاز هادي بوي وين نروح؟ راهي سخانه برا، الشمس دايرة كرسي وقاعدة برا سخانه. حنا بكري كانت تلحق 80 وما كناش نهضروا. نوض هادي اختك من الكازوز موش مليح، شرب الماء وصاي. نوض دوك نشرب لك دمك في بلاصة الكازوز. نوض هات هات الشرفاكه تاعي وراي. حنا الشلاف على ما نديرو شوية شوية ونديرو climatiseur برا في كارتي. ريحة الشوا هذه ماشي. تحية الظل. راك بوي يعني جبت لك كازوزه. شكون انت؟ انت بغيتيني نخرج هذا الوقت، شوفي الشمس كيف دارت لي. اوه ما تقعدش كيما هكايا، روح دير حالي بالمعيز لوجهك. هي مالك شكليت؟ اودي كليت شكليت. راني تهليت لك في ال plat تاعك bien saucé. هذا الحديد فيه العدس. ريح شو كيما راك ريح. اودي حبس اسكت حبزها. Normalement خلاص ما كان لها تقرب للمغناطيس. راني نهضر معك. معنا صاحب أسوأ معدل في كوكب الأرض. شحال جبت المعدل تاعك؟ جبت 3.3. هزة أرضية؟ لا لا هذه هزة كتفية. كيفاه قدرت تتحصل على معدل كيما هذا؟ ما جاتش بالصعيب هذا المعدل، ما قريتلوش، سهرت بصح ما تعبتش. ثلاثة اللي ديتها، واحد تاع الحضور وواحد تاع اسمي وواحد كيما خليت لهمش الورقة فارغة. ايه هو العام الجاي شو التخصص اللي راك راح ديرو؟ راني رايح نحل كافيتيريا حدا الجامعة، اللي جابوا الباك كاع يجوا يشرو من عندي. هاي طفوا climatiseur خلوه يريح شوية مالكم؟ بوي شكون اللي قال لك climatiseur راه عيان وباه يريح؟ من الصباح هو شاعل خلوه يريح شوية. بوي الفريجيدان معياش على ما نطفوهش. او فهموا climatiseur ماهوش كيما الفريجيدان، فهموا. لا لا هذه عنصرية، هذه عنصرية. الدجاج والكازوز يتبردوا في الفريجيدان وحنا نطفوا climatiseur. جلبانه خير مني انا. جاي طالق روحه في الفريجيدان يتنعم في البرد H24 ما كاش قال لي يهضر معاه وحنا نطفوا climatiseur. هذه كاع ما كاش منها هذه. ما تبكيش عينك يعرقوا. غلبتوني، عندكم الصح في هذه. سماركم باغيين تولوا كيما الدجاج، climatiseur كاع ما يطفاش. ايه لسه شوية لغادك لاصق فيا. هادي راني لاصق انا اسكت. تبردوا وسكتوا. ها الحمص هنا، كاش واحد فيكم يجوع ولا يضرب الحمص.